السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو بعض لي زيكسيرسيس على لي لوا ديال probabilité بالنسبه للموديل ديال probabilité S2. عندنا premier exercice كيقول soit la fonction if définie par عندنا une fonction ديال if x est égal 0 si x inférieur ou égal à 0 واحد على جوج جذر x إلى x كان محصور ما بين 0 و 1 ولا 0 si x أكبر من 1. أول حاجة أول question démontrer que f est une fonction de densité de probabilité. باش تكون f densité باش تكون f هي واحد فونكسيون دو دونسيتي ديال probabilité عندها شروط خصهم يكونوا محققين. دونك اول شرط هو لا كونتينيتي، هو الاتصال، خاصها تكون f متصله. عندنا الداله ديالنا f مفرقه، دونك 0 1 على جوج جذر x. 0 هي دالة متصلة على R كاملة حيتاش ثابتة، وبالضبط متصلة على ناقص ما لا نهاية 0 و 1 زائد ما لا نهاية، حيت حنا عندنا 0 من x أصغر من أو يساوي 0 وعندنا 0 عاوتاني سي x أكبر من 1. دونك أول حاجة كنكتبو 0 y continue sur R، هادي 0 حيتاش هو عدد ثابت ومتصل دائما على R كاملة. وبالضبط ملي كنبغيو نشوفو اون بارتيكولير كنمشيو نشوفو حنايا شنو عندنا. 0 فاين، اول حاجه عندنا 0 اصغر من او يساوي 0، دونك ناقص ما لا نهايه 0 اتحاد، وعندنا 0 x اكبر قطعا من 1، دونك 1 زائد ما لا نهايه. كنقولو اون بارتيكولير وبالضبط سير ناقص ما لا نهايه 0 اتحاد 1 زائد ما لا نهايه. دابا سالينا من 0 بقاتنا واحد على جوج جذر x. واحد على جوج جذر x اي كونتيني سور r نجمة زائد على، يعني من 0 خارج تنزائد ما لا نهايه، حيت الا عملنا واحد على جوج جذر x عملنا لا دي دو اف غادي تعطينا من 0 حتى نزائد ما لا نهايه. طبعا 0 خارج، 0 مكايناش، وهي نيت ار نجمة زائد اون بارتيكولير وبالضبط على 0 1. 0 طبعا خارج ماشي داخل، 0 خارج 1 داخل. اون بارتيكولير كنمشيو نشوفو حنايا المجال شنو عندنا من 0 1، دونك en particulier sert 0 1. دونك دابا عرفنا بلي f est continu sur R. f est continu sur R. الشرط الثاني هو لا بوزيتيفيتي، خاصها تكون موجبة. اولا واحد على جوج جذر x اكبر من او يساوي 0 وحتى 0 اكبر من او يساوي 0، دونك f أكبر من أو يساوي 0 مهما يكون x ينتمي إلى R. الجذر موجب مضروب في جوج يعني موجب، واحد على عدد موجب كيبقى موجب، اي 0 أكبر من أو يساوي 0، دونك f كاملة أكبر من أو يساوي 0 مهما يكون x ينتمي إلى R. حددنا دابا جوج ديال الشروط، بقالنا الشرط الثالث. الشرط الثالث خاصها تكون ليميت من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ديال f x ديد x، مش عفوا يكون عندنا التكامل من ناقص ما لا نهاية حتى زائد ما لا نهاية ديال f x ديد x يكون كيساوي لنا 1. عندنا تكامل من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ديال f x ديد x، غادي نفرقو على حساب حنايا المجالات اللي عندنا من ناقص ما لا نهاية 0
ومن 0 ل1 ومن 1 تنزائد ما لا نهاية. من ناقص ما لا نهاية ل0 غتعطيني كتساوي التكامل من ناقص ما لا نهاية ل0 اف اكس ديد اكس زائد التكامل من 0 ل1 اف اكس ديد اكس زائد التكامل من 1 تنزائد ما لا نهاية اف اكس ديد اكس. هذه كتسمى علاقة شارل، يعني كنفرقوا بالمجالات. التكامل من ناقص ما لا نهاية ل0 ديال اف دي اكس هو المجال الاولاني اكس اصغر من او يساوي 0. عندي الدالة فيها 0 اف دي اكس كتساوي 0، تكامل 0 هو 0 زائد تكامل من 0 ل1 ديال 1 على 2 جذر اكس ديد اكس زائد تكامل من 1 تنزائد ما لا نهاية هو المجال الاخراني اللي عندي فيه اف دي اكس كتساوي 0، تكامل 0 هو 0. دونك مبقى لي غير التكامل من 0 ل1 د1 على 2 جذر اكس ديد اكس. التكامل ديال 1 على 2 جذر اكس هي الدالة جذر اكس، الدالة جذر اكس. هذه علاقة معروفة. جذر اكس إلا عملت لابخيم غتعطيني هي واحد، غتعطيني 1 على 2 جذر اكس. دونك التكامل ديال 1 على 2 جذر اكس هي الدالة جذر اكس. طبعا من 0 ل1 غتعطيني هي نعوضو بالعدد الكبير ناقص العدد الصغير، غتعطيني جذر د1 ناقص جذر د0 كتساوي 1 ناقص 0 اللي هي 1. دابا تحققوا لي الشروط بثلاثه اللي خصني نحققو. كنكتبوا alors f est une fonction de densité de probabilité. هذا كان بالنسبه لكيستيون A. Question B, déterminer la fonction de répartition correspondante. خصنا دابا نحددو لا فونكسيون ديال ريبارتيسيون، الدالة الأصلية. غتعطيني اف دي اكس، اف كبيرة كنرمزو لها اف كبيرة ديال اكس كتساوي هي التكامل من ناقص ما لا نهاية د اكس اف تي دي د تي كتساوي تكامل من ناقص ما لا نهاية اكس ديال اف تي دي دو تي، بحيث هاد اكس خصو يكون محصور ما بين في ديك المجالات، المجال الوسطاني ديك 0 1. ديك اكس اللي انا كنعوض به راه محصور ما بين 0 و 1. كندخلو العلاقة ديالنا شارل كترجعنا كتساوي التكامل من ناقص ما لا نهاية 0 اف تي دي دو تي زائد التكامل من 0 ل اكس ديال اف تي دي دو تي من ناقص ما لا نهاية 0. عندنا الدالة ديالنا كتساوي 0 من ناقص ما لا نهاية 0، يعني هي اكس اصغر من او يساوي 0. الدالة اف دي اكس كتساوي 0، تكامل 0 هو 0. كيبقى لي زائد التكامل من 0 د اكس ديال 1 على 2 تي دي دو تي. هذه هي الجذر د تي. طبعا من 0 ل اكس كتساوي لي الا عوضت باكس غتعطيني جذر د اكس ناقص الجذر د 0 اللي هي الجذر د اكس. كيفاش كنكتبوها على هذا الشكل. كنكتبو اف كبيرة د اكس كتساوي 0 إلا ملي كيكون اكس اصغر من او يساوي 0، الجذر د اكس ملي كيكون اكس محصور ما بين 0 و 1 و كتساوي 1 إلا كان اكس اكبر قطعا من 1. هذه بالنسبة لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. Question C كيقول déterminer la probabilité ديال x أكبر من أو يساوي 1 على 2 et la probabilité ديال x أصغر من أو يساوي 0.4.
نبداو بلا probabilité باش تكون x اكبر من او يساوي 0 اكبر من او يساوي 1/2 اللي هي لا probabilité ديال x اكبر من او يساوي 0.5. 1/2 هي 0.5. 0.5 محصور ما بين 0 و 1. دونك غتعطيني هي تكامل من 0.5 تنزائد ما لا نهاية حيت عندي أكبر من أو يساوي 0.5، يعني من 0.5 تنزائد ما لا نهاية ديال f د x دي دو x. غنعملو على قد شرط، ولكن غنستعملو دابا واحد اللي فوسط منهم حيت الزيرو صغير من 0.5. كنشوف اللي فوسط 0.5 تنزائد ما لا نهاية عندي العدد 1. كنعملو اللي هي كتساوي التكامل من 0.5 من 1 f د x دي دو x زائد التكامل من 1 تنزائد ما لا نهاية f د x دي دو x. بالنسبة للتكامل ديال من 1 تنزائد ما لا نهاية f د x دي دو x، عندنا الدالة ديالنا لا دونسيتي كتساوي لنا 0، يعني التكامل ديالها هو 0. كيبقى لي التكامل من 0.5 ل 1 f د x دي دو x اللي غتساوي لي هي f د 1 ناقص f د 0.5. طبعا كنقصد بها الدالة لا فونكسيون دي ريبارتيسيون، ماشي كنعوضو في لا دونسيتي f كبيرة د 1 ناقص f كبيرة 0.5. عندنا لا فونكسيون د ريبارتيسيون كتساوي الجذر د x إلا كان x محصور ما بين 0 و 1. دونك عندنا 1 و 0.5، دونك غتعطيني الجذر د 1 ناقص الجذر د 0.5 كتساوي 2 ناقص جذر د 2 على 2 اللي كتقارب 0.2929. بالنسبة لا probabilité باش تكون x أصغر من أو يساوي 0.4 اللي هي التكامل من ناقص ما لا نهاية حتى 0.4 f د x دي دو x من ناقص ما لا نهاية حيت عندي أصغر يعني من ناقص ما لا نهاية حتى 0.4 f د x دي دو x. دابا غادي ندخلو العلاقة شرط باستخدام 0 ماشي 1 حيت 1 كبير من 0.4. خصني نشوف العدد يا اما 0 و 1 كندخلو، يا اما 0 و 1 حيت هو اللي عندي المجال به x محصور ما بين 0 و 1. دونك غادي ندخل بزيرو غتعطيني هو التكامل من ناقص ما لا نهاية من 0 f د x دي دو x زائد التكامل من 0 حتى 0.4 f د x دي دو x. بالنسبة للتكامل من ناقص ما لا نهاية من 0 f د x دي دو x كيساوي 0. كتبقى لي التكامل من 0 من 0.4 f د x دي دو x هي f ديال 0.4 ناقص f د 0. قلنا طبعا كنقصدو لا فونكسيون ريبارتيسيون اللي هي الجذر ديال 0.4 ناقص الجذر د 0 كتساوي الجذر د 10 على 5 اللي كتقارب 0.6324. هذا كان بالنسبة للإكزرسيس 1. ندوزو للإكزرسيس 2. إكزرسيس 2 كيقول f est une fonction définie par. عندنا واحد لا فونكسيون معرفة على الشكل التالي f د x كتساوي 1 على 5 إلا كان x ينتمي ل 0 و 5 و 0 سينو. أول كيسيون دو كيل لوا ساجيتيل، شمن لوا متعلق الأمر هاد f شمن لوا. Il s'agit d'une loi continue, la loi uniforme. كيتعلق الأمر بلوا كونتيني اللي هو لوا uniforme. لوا uniforme كيكون معرف على 1 على b ناقص a بحيث x ينتمي للمجال AB. لوا uniforme كتكون الدالة ديالو
اف دي اكس اللي هي واحد على بي ناقص ا الا كان اكس ينتمي للمجال ا بي و زيرو سينو. طبعا الا عملنا 5 ناقص زيرو اللي هي 5 تعطيني واحد على 5. دونك loi uniforme. Une question تاني montrer que f était une fonction de densité de probabilité. طبعا كيف ما عملنا في l'exercice اللي سبق خصنا نحددو 3 ديال الشروط اللي هما لا كونتينيتي ولا بوزيتيفيتي. التكامل من ناقص مدنية زائد مدنية خصو يساوي لي 1. دونك اول حاجه لا كونتينيتي. 1 على 5 اي 0 سو دو فونكسيون كونستانت هما جوج ديال الدوال كونستانت continue sur R متصلين على R en particulier sur leur domaine de définition وبالضبط على مجال التعريف ديالهم مجموعة التعريف ديالهم. دونك la continuité est vérifiée يعني الاتصال محقق حيتاش عندنا 1 على 5 أو 0 هما جوج ديال فونكسيون كونستانت كيف ما عملنا في ليكزيرسيس لي سبق. قلنا بلي الزيرو هو واحد الدالة اللي هي ثابتة كونستانت متصلة على ار كاملة وكنقولوا بالضبط على داك المجال اللي عندنا في ليكزيرسيس. دونك دابا عندنا 1 على 5 وعندنا 0 اللي هما جوج ديال الدوال اللي ثابتين ومتصلين على ار وبالضبط على مجموعة التعريف ديالهم. دونك لا كونتينيتي اي فيريفي الاتصال هو عندنا محقق. لا بوزيتيفيتي 1 على 5 اي 0 سون دو بوزيتيف بجوج بيهم بوزيتيف. بقالنا الشرط الثالث اللي هو التكامل من ناقص مدنية زائد تكامل من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ديال اف اكس ضد اكس غندخلو علاقة الشرط بزيرو و5. عندنا من ناقص ما لا نهاية تنزيرو تكامل من ناقص ما لا نهاية تنزيرو د اف اكس ضد اكس زائد تكامل من 0 ل 5 د اف اكس ضد اكس زائد تكامل من 5 تنزائد ما لا نهاية د اف اكس ضد اكس. بالنسبة لناقص ما لا نهاية زيرو عندنا الدالة هي 0 حيتاش اول حاجة 1 على 5 عندي من 0 ل 5 من 0 ل 5 سينو الا ما كانش عندي ديك 0 5 اف كتساوي 0. دونك من ناقص ما لا نهاية زيرو عاد كتساوي 0 من 0 ل 5 كتساوي 1 على 5 دي دو اكس زائد من 5 تنزائد ما لا نهاية طبعا 0. تكامل من 0 ل 5 ل 1 على 5 دي دو اكس ما هي الا 1 على 5 اكس اللي كيكون عندي شي عدد التكامل ديالو هو ديك العدد مضروب في اكس. دونك هي 1 على 5 اكس طبعا من 0 ل 5 إلا عوضنا بإكس تعطيني 1 على 5 مضروبة إلا عوضنا طبعا بالأرقام اللي هما 0 و 5 تعطيني 1 على 5 مضروبة في 5 ناقص 1 على 5 مضروبة في 0 اللي تساوي لي 1. دونك f est une fonction de densité de probabilité. خاصكم تكتبوها طبعا نسيت مكتبتهاش صافي. دونك f est une fonction de densité de probabilité. Question 3. Déterminer la fonction de répartition. نفس الطريقة اللي عملنا في l'exercice اللي سبق. f د x كتساوي هي تكامل من ناقص ما لا نهاية x f t دي دو t بحيث ديك x محصور ما بين 0 و 5. x خصو يكون محصور ما بين 0 و 5. في التمرين اللي سبق كان محصور ما بين 0 و 1 دابا x خصو يكون محصور ما بين 0 و 5. دونك ندخلو علاقة الشار اللي هو من ناقص ما لا نهاية 0 f t
دي دو تي زائد تكامل من 0 إكس اف تي دي دو تي. بالنسبة للتكامل من ناقص ما لا نهاية لزيرو يساوي لي زيرو، من 0 إكس اللي هو التكامل من 0 إكس لواحد على 5 دي دو تي. طبعا هي 1/5 تي من 0 تان إكس. غنعوضو بالكبير ناقص الصغير، 1/5 مضروبة في إكس ناقص 1/5 مضروبة في 0. دونك لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتساوي 1/5 إكس. كيفاش غادي نكتبوها؟ اف لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اف دو إكس كتساوي 0 إلا كان إكس أصغر من أو يساوي 0، 1/5 إكس إلا كان إكس إلا كان إكس محصور ما بين 0 و5، و1 إلا كان إكس أكبر قطعا من 5. Question 4. Calculer la probabilité باش يكون x محصور ما بين ناقص 3 و 3 و la probabilité باش يكون x أكبر من أو يساوي 2. دونك بالنسبة لا probabilité باش يكون x محصور ما بين ناقص 3 و 3 هي التكامل ديال من ناقص 3 ل 3 اف x دي دو x اللي هي ندخلو علاقة الشرطة طبعا بزيرو. كندخلو علاقة الشرطة دائما بالمجال اللي عندي، سواء كان عندي 0 1 0 5 0 10، يا اما ندخل بزيرو يا اما بديك العدد 0 ولا دابا عندي 0 ولا 5. طبعا 5 كبير من 3 ماشي محصور بيناتهم، دونك اللي محصور بيناتهم هو 0. غندخل به ناقص 3 تكامل ناقص 3 من 0 اف اكس دي دو اكس زائد تكامل من 0 ل 3 اف اكس دي دو اكس. بالنسبة للتكامل من ناقص 3 من 0 غيكون كيساوي لي 0 زائد بالنسبة للتكامل من 0 ل 3 ديال اف اكس دي دو اكس هو اف د 3 ناقص اف د 0 اللي هي 1/5 مضروبة في 3 ناقص 1/5 مضروبة في 0. طبعا اف كنقصد بها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اللي هي خرجتنا 1/5 اكس. لا بروبابيليتي غتساوي 3/5. لا بروبابيليتي باش يكون اكس اكبر من او يساوي 2 هي التكامل من 2 حتى نزائد ما لا نهاية ديال اف اكس دي دو اكس. دابا غندخلو علاقة شرط باستعمال 5 اللي هي تكامل من 2 ل 5 اف اكس دي دو اكس زائد تكامل من 5 تنزائد ما لا نهاية دي اف اكس دي دو اكس. بالنسبة للتكامل من 2 ل 5 تعطيني هي اف 5 ناقص اف 0، وبالنسبة للتكامل من 5 تنزائد ما لا نهاية يكون كيساوي لي 0، حيتاش خارج المجال اللي هي معرفة به ديك 0.5 كتكون كتساوي فيه 0. دونك غتساوي لي 1/5 مضروبة في 5 ناقص 1/5 مضروبة في 2 اللي غتساوي 3/5. كيسيون الاخراني déterminer k tel qu'on بي د إكس أصغر من أو يساوي ك كتساوي 1/2. خصنا نحددو القيمة ديال ك بحيث بي دو إكس لا probabilité باش يكون إكس أصغر من أو يساوي ك كتساوي 1/2. لا probabilité باش يكون إكس أكبر من أو يساوي ك أصغر من أو يساوي ك كتساوي 1/2. ك محصورة ما بين 0 و 5. ك راهي كتكون محصورة ما بين 0 و 5. غتساوي لي أول حاجة عندي أصغر من أو يساوي ك، يعني عندي من ناقص ما لا نهاية تان ك تكامل من ناقص ما لا نهاية تان ك اف إكس دي دو إكس. غندخلو علاقة شرط باستعمال 0 غتعطيني من ناقص ما لا نهاية تان 0. أغلبية ملي نشوفو التكامل مثلا من ناقص ما لا نهاية
ناقص ما لا نهاية ملي يكون عندي أصغر كندخلو علاقة تشابه بزيرو، ملي كيكون عندي أكبر كندخلو علاقة تشابه باستعمال ديك العدد الكبير، 5 ولا 1 ولا 4 على حسب أي تمرين. قلنا كتساوي التكامل من ناقص ما لا نهاية من زيرو اف دي اكس دي دو اكس زائد التكامل من زيرو لكا اف دي اكس دي دو اكس. شنو عتساوي؟ بالنسبة للتكامل من ناقص ما لا نهاية لزيرو كتساوي زيرو زائد ديك التكامل من زيرو لكا هتساوي لي هي اف كا ناقص اف زيرو. اف كا طبعا كنقصدو لا فونكسيون د ريبارتيسيون، يعني هي 1/5 مضروبة في كا ناقص 1/5 مضروبة في زيرو كتساوي ك/5. حنايا كنعرفو بلي هاد لا بروبابيليتي معطيالنا كتساوي 1/2. لا بروبابيليتي ديال اكس بحيث تكون اصغر من او يساوي ك كتساوي 1/2، دونك ك/5 كتساوي 1/2 كتعطيني ك كتساوي 5/2. كنكونو سالينا الفيديو ديالنا، كنتمنى يكونوا لي زيكزيرسيس واضحين ومفهومين، كنتمنى لكم التوفيق في لي زيكزامان ديالكم ونسألكم الدعاء.